كي تبغي تكاموفليه في طيابك باش ياكلوه ويكملوه ديري هاد الوصفة. السلق هاد اليامات راه بالعراريم، واللي ما يبغيش يطيبها برك بصح يجي بنين. هنا قضبت ثلاث رباطي تاع سلق، غسلتهم غاية الغاية، غسلوا بالورقة كاش دوده ولا، وديري عليهم قطرة زيت في مقلة وتخليهم يدبالوا مليح. من بعد في لين واحد اخر طحني لي نص صدر تاع، طحنيه في دارك، نص صدر دجاج طحنيه، وديري عليه نص حبه بصل ثاني تكوني طحنتها، واحد الفتاته تاع المعدنوس، وهذاك السلق اللي تكوني مدبلاته يجي غير فتاته، يا هو ثلاث رباط يا هو يجي من بعد فتاته. ديريها مع هذاك الدجاج وكل شيء، وزوج مغارف ونص تاع chapelure هي كسره مطحونه، تاع ملح الحرور كركم والفتاته تاع قرفه، وديري زوج سنيات تاع الثوم، حبه بيض تانيك ما تنسايهوش، ومغرف تاع الزيت في طوع تجيك نقولوا حنايا هذاك الكره طرية. هيا تعكري صويلحاتك مليح وتعجنيهم، كوري وفوتي في الفرينة وبداي تقلي فيهم في الزيت، ما تكثروش الزيت بزاف، فهمتوا؟ غير فتاته نقولوا حنا قسمه تحمريهم على النار تكون قليله، قادرة غير كيما هكا casse-croûte casse-croûte الهايج وانتيا كملتي عشاك. انا بغيت ندير معاهم مريقه خفيفة، قدبت في المقله غير هي درت عليها حبه بصل طحنتها مع زوج سنات تاع توم، قليتهم غاية الغاية مع فتاة تاع زيت ومغرفه طماطيش تاع قوطي، قصت عليهم انا حفنة تاع زيتون، تبغي ديري نتيا جلبان حمص اللي كان عندك، ملح وحرور فتاة تاع القرفه، وتمرقي بواحد زوج غرافه تاع الماء. غير تشوفي هدات الغالية هذيك la sauce تقيسي عليها هذاك السلق، واحد البنه اللي تجي فيه، شوفوا وجهو طريين يجو بنان معسلين زعما اختي، شنقولوا شنخلي. ايا partage للفيديو وبسلامه خيتي.